سلام يا الغاليات، وش حوالكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير ومتهنيين يا رب العالمين. صحة فطوركم، صحة صيامكم، صحة سحوركم، صيامكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، متهنيين، سعيدين، مطمئنين يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا البنات، حبيت نشارك معكم هذه الطاولة اللي فيها طبق رئيسي بزاف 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 بنين، ميلفاي مالح. تحبي تقدميه مع les sauces ولا تقدميه يعني هكذاك وحده، يعني وصفه سريعة وفي نفس الوقت تحصلي على نتيجة ما شاء الله présentable، روعه روعه، والبنه ولا اروع. تابعوا معايا فقط المقادير وطريقه التحضير. واش عندنا هنا البنات؟ عندي طرف تاع cuisse، درت فيه طرف تاع السمن، شوية تاع زيت، نقليوهم bien البنات. نقلي داك الدجاج مليح، لازم يحمر ويعطيني هذيك la couleur اللي تجي هكذا في ال doré. درت لهنا الزيتون تاعي، كما تعرفوا الطريقة تاع الزيتون تاعي مبيتو ليلة من قبل في شوية تاع القارص هكذا باش يتنحى منه هذاك الملوحه وما نقعدش يعني كيما نقولوا نغلي فيه ولا حتى يولي يطلق لي المرارة. كيما راكم تشوفوا البنات، هاني قليته لهنا bien. نحب نقلي يعني الزيتون تاعي مع الدجاج، وضفت لهنا راس تاع بصله صغيرة مربيه البنات، كيما راكم تشوفوا يعني ربيتها ما قطعتهاش. هنا نحتاج بصل مربي ونخليه البنات لهنا يتقلى. la sauce تاعكم blanche على قد ما تقليوها على قد ما قولي ما قليتش، يعني خليتها واحد الساعة هكاك وهي تتقلى، الزيتون مع البصل مع الدجاج مع التتبيله تاعو مع كلش. كيما نعرفوا يعني الدجاج يحب التوابل. درت توابل خاصة بالدجاج، درت شوية تاع بصل عفوا تاع ملح، ودرت شوية تاع فلفل الكحل. وما تكثروش هنا الملح، ديما الملح يغبننا في الزيتون و surtout في المراقي اللي يجوا يعني ب la sauce blanche، تعرفوهم باللي ما يديوش بزاف المرق. خليتها تتقلى بجيه ورحت نحضر الطبق تاعي. نحتاجو في المقادير اللي راح نخدمو بها هاد الميلفاي. عندنا كمية تاع سكالوب، شريت غير ب 40,000 البنات. شوفوا ال quantité اللي سما تحصلت عليها. ملحتها، درت لها شوية تاع الملح. واش عندي هنا البنات؟ كيما عودتكم ديما في les escalopes تاعي نعصر شوية تاع القارص، عصره تاع القارص. راني ملحتها البنات. واش عندي هنا البنات في المقادير؟ عندي حبه بصله صغيرة، كان كبيرة ديري نص، ربيتها bien. عندي سنينه تاع الثوم، عندي توابل خاصة بالدجاج، عندي فلفل الكحل، عندي معدنوس، وعندي عفوا مغرفه تاع la moutarde. نضيفوا هاد المقادير كامل هنا مع بعضهم ونعجنوها كيما راكم تشوفوا. نخلوه في الثلاجة مده ربع ساعة. في le temps اللي نروح انا نقلي البطاطا تاعي باش نحضروا الميلفاي تاعنا، و la sauce من هي راهي قاعدة طيب. كيما تقدري تقدميه يعني وحده، تحبي ديريه وحده ديريه وحده، ما ديريش معاه يعني la sauce، لكن الاختيار. هاوليك البنات، نخلوه البنات شوية يبرد في الفريجيدير ويزيد يشد روحو ونرجع لكم. وهنا البنات جيت بعد ما فاتت حوالي ساعة كاملة وهو يتقلى في غرضه، حتى البصله هذيك ما تبانش معاك نهائيا. جيت هنا باش مرقت البنات كما راكم تشوفوا، مرقت بماء ساخن، خليته لهنا جانبا، خليتها يعني جانبا تغلي في عقلها. وجيت هنا باش نحضر الطبق. واش درت هنا البنات؟ عندي زوج بيضات راح ضفت عليهم شوية تاع فلفل الكحل وشوية تاع الملح، وعندي هنا شوية crème fraîche تخلطت لي بين الكريمة السائلة و crème fraîche. crème fraîche كما راكم تشوفوا ضفت كمية لهنا مع هذيك البيض، هذه يسموها l'appareil، يعني بلا ما ضفنا فيها خميره الكاطو. نخلطوا الكل مع بعض لهنا كما راكم تشوفوا. وهنا كما راكم تشوفوا جيت باش نحضر الطبق تاعي. عندي شوية تاع زبدة، دهنت البلاطو تاعي bien، ضفت لهنا بطاطا مقلية بعد ما قليتها يعني قطعتها rondelles، ونفرشوا لهنا الطبقة كامل تاع بطاطا. هنا ضروري انه ال moule تاعك ما يكونش يلصق، لازم يكون ال moule تاعك ما يلصقش باش بعد تقدري ديموليها وتقطعيها تعطيك هذاك الشكل شباب. كما راكم تشوفوا لهنا درت طبقه تاع بطاطا، ومن بعد درت شوية تاع البيض لهنا كما راكم تشوفوا، شوية فقط يعني couche خفيفة هكذا كما راكم تشوفوا، ونفرشوها على الطبقة تاع البطاطا كامل. ونجيو نبلو يدينا bien بالماء ولا بالزيت، هي من الاحسن بالماء خير باش تقدري تخدمي سكالوب تاعك وما يلصقش في يدك. درت طبقه تاع بطاطا، طبقه تاع L'appareil هذيك كما راكم تشوفوا، ونجيو لهنا نديرو طبقه واحدة اخرى تاع السكالوب. انا السكالوب مش طايب البنات كيما حضرته معاكم. نجيو هنا نديرو طبقه، على قد ما تكون طبقه خشينه على قد ما راح يعطيك يعني نتيجة مليحة. هنا كنت شريت quantité غير ب 40000، هذا ما كان دارت لي هاد ال quantité. صدقوني هذا الطبق même كي يجوكم هكا ضياف ولا تكون عندكم عرضه ولا تقدموه présentable بزاف بزاف وبنين ويتكل. ما نحبش انا هذاك تبوديع بزاف، هاكو تعرفوا هكا بزاف حوايج كي تتعبي فيهم بزاف ويعطيكم نفس le goût، يعطيكم نفس النتيجة كيما les escalopes وال viande hachée. هيه les escalopes وال viande hachée، يعني من الاحسن ان نستغلوهم في طياب يكون باين au même temps حاجة ما تسعبيش فيها بزاف. هذيك تاع طلع وهبط وحط منا ودير منا، واش نقول لكم، تجيبي ساعة وانتي واقفة في الكوزينة على الاخر يعطيك نفس البنه نفس البنه viande hachée وسكالوب. هذه هي حبيباتي كما راكم تشوفوا لهنا درت طبقه اخرى تاع فرماج، طبقه رقيقه برك، حاولوا ديروا يعني طبقه رقيقه ما ديروهاش طبقه خشينه بزاف. ومن بعد نزيدوا نكملوا بطبقه واحدة اخرى هكذا تاع بطاطا. البطاطا هنا محسوبة راهي طايبه، ماشي يعني نص طياب ولا طايبه، لانه لهنا مانيش راح نديروا la sauce اللي تقولي طيب لك فيها البطاطا. هنا رانا راح نخدموا غير ب l'appareil هذيك اللي حضرناها في الاول، نستعملها في بزاف من اطباق، يعني ما شاء الله تمد لي نتيجة مليحة surtout في العراس، يعني نخدم فيها beaucoup plus في العراس. دوك يفوت رمضان ان شاء الله ونفرهدكم ان شاء الله بوصفات رائعة تاع الكميات الكبيرة الكميات الصغيره. المهم نتوما دعموا فقط القناة وما تنساونيش اكيد بال j'aime هذيك اللي ديما تطلع لي ال moral، وكي نشوف les vidéos هكا يطلعوا ولا غير نتحفز باش نحط لكم اشياء مليحة، اشياء جديده، اشياء تستفادوا. كي نشوف يعني la vidéo ما طلعش وما فيش هكا تفاعل، ما كاينش تعليقات، ما كاينش، نفشل. هذه كيما نقولوا شهادة اي youtubeur تحب يكون عندها تفاعل في القناة من اجل الاستمرارية ومن اجلكم اكيد. وان شاء الله يا ربي كل وحده تدخل القناة تاعي تستفاد ولو بالقليل، malgré على بالي بلي راكم تستفادوا، وهذا الشيء اللي فرحني كي نلقى ديك الدعوات تاع الخير الدنيا وما فيها. هذه هي حبيباتي. زدت درت طبقه واحدة اخرى تاع اللحم الفوق، ونكملوا بالطبقه تاع l'appareil. هنا البنات تحبي تخدمي بيدك، تحبي ديري المغرف. انا يديواتي حبيبتي راه نضاف، و à chaque fois راني في العين شوفوا ما تحبش خلاص. كيما هنا هاني رحت يد في الماء ويد لهنا في الاخر كيما راكم تشوفوا. جيت كملت هذيك l'appareil كامل، نكملها لهنا وندهر هنايا. تحبي ديري pinceau، تحبي ديري يدك، انا خدمت لهنا غير بيدي كيما راكم تشوفوا هكذا. ندهنها كامل على الوجه وندخلوها البنات للكوشه غير تنشف فقط. كيما قلت لكم كلشي طايب. اللحم ماني درت طبقه يعني رقيقه، لاش تديريها طبقه خشينه عادي راهي طيب معاك، ما تقعدش يعني خضرة كيما نقولوا. هنا كيما راكم تشوفوا الطبق تاع السلطة اللي نحبوه كامل ونموتوا عليه. كنت درت سناريه هنا مشرمله، درت شوية تاع سلطة macédoine، شاركتها معكم يعني في القناة عده مرات، دوك نخليها لكم في صندوق الوصف. فيها يعني الكميات الكبيرة والكميات الصغيرة تاع عدد الاشخاص. هنا كما راكم تشوفوا درت تزيين هذا البسيط فقط، يعني شوية betterave، شوية سناريه مشرمله، شوية سلطة، حاجة هكا تمسح على القلب. كما راكم تشوفوا لهنا جينا نقطعوا مع بعضنا هذاك الميلفاي اللي كنا قدمناه، قد يعني قطعته هكا عشوائي فقط. تقدري هنا ديري طبقه تاع fromage tartiné من الفوق، وديري شوية تاع هريسه ولا كاتشب، وديري هذوك الخطوط تاع الميلفاي. كما راكم تشوفوا النتيجة اللي تحصلنا عليه، صدقوني جا تقولي pâtisserie بسم الله ما شاء الله، خفيف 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 ما شاء الله، هو بنين مشرب هكا، ما يجيكش هكا ناشف ولا ما تحبي حتى تقدميه هكذا وحده بلا ما ديري معاه la sauce blanche. حنا برك يعني نحبوا les sauces ولازم لنا يعني les sauces في الاطباق تاعنا، وكل واحد كيف ما. كما راكم تشوفوني قطعت لهنا عشوائي فقط، التزيين يقعد اختياري، عطيتكم الفكرة فقط وانتي وابداعاتك انتي واللمسات تاعك اكيد. من بعد درت لها شوية طماطم cerise هكذا باش كيما نقولوا نكسروا الالوان فقط. انا نحب اللون الاحمر هكذا مع الاصفر مع الفرماج مع البطاطا، عطاني شكل ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. وكيما قلت لكم راهي تجي مشربه هكذا، تحسيها هكا قباله خفيفة، ماشي يعني هكا شايحه ولا ثقيلة ولا غير تكل ما شاء الله. الصراحة انا مانيش كذا نطيب كل يوم، نطيب هكا على يومين. par exemple اليوم طيبت حاجة deuxième plat جديد، الشوربة تقعد لي. كل واحد كيف ما كاين اللي يطيب كل يوم يدير جاري جديد ويدير deuxième plat جديد. يا اختي كل واحد ومقدوره في صحته ولا في جهده ولا في مصروفه. هذه هي. كما راكم تشوفوا لهنا البنات. ان شاء الله ربي يقدرنا فقط على قيامه وعلى صيامه، شهر العبادات. حاولوا تستغلوا يعني كل وقت، كل دقيقة راهي تفوت من شهر رمضان حاولوا تستغلوها يعني في اشياء اخرى. هذه هي، يعني ما تحاوليش ديما انت واقفة في الكوزينة مع الاطباق مع الطياب، مع surtout اللي عندها وليدات هكا ما ياكلوش ولا il faut pas الانسان يظل يطيب ويحط يطيب ويحط من بعد كل شيء يقعد فوق la table. هنا هاني جيت نقدم لهنا la sauce تاعي يعني في هذا البلاطو، حبيت يعني ندير هذا التقديم البسيط فقط كما راكم تشوفوا. صحن هذا ال plat حطيت فيه بالدمه باش يبان الطبق تاعي ونعطيه يعني حقه في التصوير، يعني باش يبان الطبق bien واش طيبنا واش درنا واش لازم كي طيبي حاجة لازم ت présenter يها هكذا باش تبان. كما راكم تشوفوا لهنا هاني نحطوه فوق la table، وهنا درت شوية تاع الحميص كما راكم تشوفوا. تحبوا ديروا فوقه شوية تاع زيت زيتون، وزينتوا شوية cornichons وشوية زيتون وبالصحه. ولهنا الحميص طبق رئيسي في la table، لازم ناكلو لازم، وبالاخص كي يكون حار البنات. نحب يعني الحرور هكا نجوزو به برك هاكو تعرفوا، ما ناكلو ما والو، l'appétit ولا غير مقفولة خلاص رانا غير ندوقو فرات، ومن بعد غدوه نصبحوا دايخين. طاكش الانسان يتعب يتعب، من بعد كي يوصل عليه الليل ما ياكل ما والو. وهذه هي la table تاعنا، كنا درنا مقبله، درنا ميني بيتزا، درنا بوريك، شبح السفرة. الطبق هذا الرائع شبح السفرة يعني من اول يوم، ماهيش يعني ماهيش جديدة، من اول يوم من رمضان، وشوية تاع حميص وهذه هي الاطباق تاع نهار اليوم. فيديو خفيف ظريف، نتمنى يكون عجبكم ونال رضاكم. كل خطره نحاول نشارك معكم حاجة، ما ندير لكمش يعني فيديو طويل هكذا فيه بزاف وصفات، كل فيديو ندير لكم فيه وصفه بربي ان شاء الله. ما عليا غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، وصحة صيامكم، صحة سحوركم، والى اللقاء.